سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبدل العوينات ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا بطبوط معمر ان شاء الله. اليوم غنصايب معكم بطبوط اللي كيجي خطير وزوين بزاف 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 بزاف، يعني ما وشاك راسو. كيجي زوين بزاف، ويعني حتى في رمضان هكا تقدروا ديروه حتى في رمضان وزوين بزاف، يعني ما تبقوش تستغناو عليه. المهم ما نحرقش المراحل، خليكم مع الفيديو، فرجه ممتعه. وهنا حبوبات غندوز، هنا الفلفله اللي حلوه الخضراء والحمراء غسلتها وقرطتها طرافي صغار كيف كيبان لكم. وهنايا الربيع كان عندي مجمد في كونجيلاتور، وهذه بصله حتى هي قطعتها بزاف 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 مزيان. وهذه الشحمه، البنات غتقولوا لي الشحمه غادي تضر ولا شي حاجه، ما تخافوش منها، يعني انا راه ما درت منها بزاف، غير 3 طرافي صغار، ولكن راه كيجي زوين في البطبوط وما كضركمش. كونوا يعني على يقين، يعني انا كنديرها ما كضر ما والو، يعني ديما كندير هذا البطبوط كيجي زوين بزاف. المهم هنا غندير عليه العطريه، غندير الكمون شويه، غنكثر على قبل الشحمه والملحه وخرقوم عرق كيف كيبان لكم، والتحميره والابزار والخرقوم عرق والابزار. المهم العطريه كامله صافي، وغادي نضيفها كيف كتشوفوا، وندير الزيت ونخليه يتقلى مزيان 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 مزيان، يعني حتى ديك البصله والفلفله يطيحوا مزيان كيف كتشوفوا. دابا راه كيتقلى، المهم نخليه يتقلى مزيان مزيان، ديك الفلفله والبصله كما قلت لكم حتى يطيحوا مزيان. وعاد غنضيف عليهم الزيتون مقطع صافي صافي ونطفي، يعني حتى الزيتون حتى لاخر لحظه. هنا صافي بعد ما تقلى لي مزيان غنضيف الزيتون وصافي، وغادي نطفي، وغادي ندخل في داك الزيتون في لاصوص ديالي في البصله والفلفله، وندخلها فيه مزيان صافي، وغنطفي البوطه. وهنا غندوز نعجن لينا، المهم اي واحد كيعرف يعجن. هنا غندير قمح صفار سبيسيان والفورص، شويه الخميره والملح على حسب الذوق صافي، وغادي نعجنهم ونتلاقاو. العجينه لاي واحد كيعرف يعجن، المهم باش ما يجيش لا فيديو طويل. وهنا صافي بعد ما خمرات لي العجينه كيف كتشوفوا، هنا درت دقيق صفار سبيسيان. وهنا صافي فرشت الصينيه درت عليها مندير او سربيسه صافي. وتشوفوا كما كتشوفوا لاصوص ديالي راه براد كيف كتشوفوا، يعني خلوه حتى يبرد سر النجاح باش ما يخرجش لكم الحشوه من البطبوط وما يتقبش لكم. خلوا الحشوه حتى تبرد مزيان، وغطيحوا تعمروا في البطيبيطات ديالكم. ممكن تشوفوا صافي دابا نطيح نلولف فيهم كيف كتشوفوا، نقللهم حتى يلولوا كاملين، عاد غندوز نعمرهم. ها نتوما كتشوفوا. وهنا حبوبات صافي بعد ما خليت داك البطبوط حتى ارتاح، خمر لي واحد شويه غير واحد شويه صافي. ودابا غندوز نقرص فيه باش غادي نعمرو، ما غنقرص غير شويه صافي، وغنطيح نعمر فيه
كما قلت لكم سر النجاح باش ما يخرج لكم ديك الحشوه من البطبوط، خليو ديك الحشوه حتى تبرد على خاطرها، عاد طيحوا تعمروا فيهم كيجيو زوينين بزاف البنات. خاطر يعني ما خديتش نشكرهم هما راسهم، يعني جربوا هما البنات وخلوها لي في الطعالق كيجيو خطيرين بزاف بزاف ويساعدوكم حتى في رمضان. يعني في رمضان حتى ما تبقاوش تصغروا عليهم، ضروري خصهم يكونوا في الطابله ديالكم يعني زوينين كيجيو. كما كتشوفوا صافي غنبقى على الطريقه حتى غنسالي الكميه اللي عندي كامله، وعاد ثاني نطحن نكرس فيه باش نطيبو. ها نتوما معايا. اللي ما دارش لايك دابا البنات يدوز لايك، واللي اول مره كيشوف لا فيديو ديالي نقولك تابونوا معايا ان شاء الله يوصل اي جديد ديالي. المهم ما نطولش عليكم من بلا بلا، خليكم مع لا فيديو. وصافي حبوبات دابا بعد ما سالت الكميه ديالي كامله، دابا غنطيح نقرص فيه. وفي نفس الوقت المقله ديالي راه كتسخن فوق البوطه، يعني هو ملي كتعمريه ما كيبغيش يبقى حتى يخمر. المهم غير تعمريه وطيحو طيبي، غير تسالي تكراس وطيحي طيبي. انا حاطه المقله كتسخن صافي، وغنسالي تكراس وغنطيح نطيبها. نتوما معايا. وهنا حبوبات صافي دابا تحت كنطيب فيه، يعني شويه نقص البوطه باش ما يتحرقش ليكم. وصافي بقاو ملي تحطوه قلبوا صافي، وتبقاو طيبوا فيه تحمروا بشويه حتى يطيب لكم كامل. كيجي زوين، يعني كيتقرمل البنات، كيجي زوين بزاف. هانتوما جربوه وغتشوفوا بعينيكم، يعني كيجي خطير بزاف وزوين.
المهم حبوبات صافي. هنا ساليت البطبوط ديالي اللي جا رائع بزاف بزاف بزاف. يعني غتقولوا لي نتوما كتشكري فيه هذا البطبوط، غير جربوها البنات وكونوا اكيد وشوفوا كي غيجيكم، غيجي رائع بزاف. يعني ما غتستغناوش عليه، خصوصا في رمضان ما غاديش تستغنوا عليه في الطابله ديالكم ديال الفطور. كيجي زوين بزاف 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 وهشيش ومكرمل. المهم انا غنقطع لكم وحده وغتشوفوا كيفاش كيجي زوين بزاف بزاف بزاف. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الاهل والاصدقاء. استافدوا. كيف كتشوفوا هنا نقطع عليكم وغتشوفوا كيفاش كيجي زوين ومحلول. وديك الشحمه البنات ما تخافوش منها، ما غاديش تضركم، كونوا اكيدين. يعني شي واحد غيشوف الشحمه يقول لك غضرني ولا شي حاجه، كونوا هانين ما غاديش تضركم. المهم هنا غنكون ساليت لا فيديو ديال اليوم معكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الاصدقاء، وما تنساوش لايك وشي كومنتيرات زوينين بحالكم. باي باي حتى الفيديو جاي ان شاء الله.